قلت له مشيت غسيل مواعين يجيب له بوك صيده يخوض. قلت له بنضحك الشيريت، ربي يفرحكم ان شاء الله. قلت له روح تغسل مواعين اللي يجيب له بوك صيده. طرطرة قانون طرطي اكثر مني. ولا قلب الزين هذا ما كان ما قيسوش هادو، نفخو بزاف. نزيد واحد وصاي. صاي باقي واحد. ربي يلاقينا في ساعة خير ان شاء الله. شوفوا حبابي كي جا السلامون من الزين تاعه. ربي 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 ربي. اما ندخله ونخرجه في ال four. ها غير الفلفل الكحل والزيت شابه هذه من الزيت، هذا الزيت ها هذه la classe تبع في ليدل ولا الدي، هذه شريتها من الدي، شابه غالية دير قريب 5 pound بصح classe. ديريها غير المبو العين، قلبيها البيض ولا تقدري هكا ال saumon خير ملي يقلع الزيت يا اختي ويوسخ لك كاع الغاز. هكا في ال four غير داخله وخارجه 5 minutes même pas، غير دخلي حمري وخرجيه. الكوشي يكون ال four يكون حامي. السلام عليكم. ها خليه هنا à part، بعد دخله وخرجه البنات. خليت ال four كوشة تحمى، البطاطا راح تبرد لي بيضة تزير روحها le temps انا اللي نلمنا ايا ونبدا نقلي. ايا والسلام عليكم. قبل نرقد ولادي parce que راهم في الصاله. اي هادو نردها في بلاصتها. احبابي هنا شوفوا شعري راه مشعطط، ما ديروش عليا الله غالب الداخل وبرا. المهم هنايا البنات طيبت كنت في الفيسبوك درت معاهم live. البطاطا كيفاش درت لها جماعة، درت لها سلقتها. شوفوا البنات البطاطا جماعة كيفاش درت لها، قطعتها كارويات ودرت لها la moutarde، الكاتشوب، الكركم، الملح، الكمون، فلفل الكحل، شوية توم، شوية زعتر وشوية زعتر وشوية la moutarde والمليحه، وخلطتها جماعة ودرتها فارت وخليتها غير شوية قبضت روحها. ودركا غادي نقليها هنا في المقله. ها هي بسم الله. ها راح نديرها نقليها معكم. هاي قبضي لي كاميرا هنا نقلي معاهم البطاطا. بسم الله. هنايا شوف هذه الزيت شابه تهبل. ماما هذه non حبسي حبسي دير طبسي باش ندير الاخر. غادي ندير فيه هذا الشباب البطاطا ما بقيتش نحط، ندير فيه هذا الشباب يا البنات. منا غادي نفرد البطاطا. شوفوا بسم الله. بابا يتمنى شوية بسم الله. ماشي. شوفوا البنات جات تهبل كاع حزيلهم. شوفوا تهبل. اي علاش تخليها في برا باش تقبض روحها. بسم الله باش ما تفتتش، راني نقبض بصباعي. ندير زوج خطرات باش تحمر لي. السلمون هو التالي كي نقرب نحط. ولدي يسمعوا. ها هاي نسمها على هذا. كنت على رقم 3 1 2 3 وليهم 3. ها قسمتها على 3. ها هي تنقلها هنا الزيت، تعمر لي كاع الزيت معليش. هاي شوفي خرجت الشيلات. هذا هو السر نتاعها، تهبل وحده تقرميشه. يمي يمي حامي يزلق. ها هو الطاجين دوك نبلعها. وهنا نفور اللوبيا خضرا الفرح جات في خاطرها. ودوك من بعد نقليها تفور، من بعد نقليها. والسلمون مازال ما تيطيب ونديره حتى يطيب لي العشاء، هذا ونقدر نديره هو التالي. يا درا يا درا جماعة، يا درا يا درا يا درا. واحد البنه يا البنات، ديري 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 واحد البنه تهبل قرميشه. شنو نقول لكم، نعلبوا ليها شي 100,000 restaurant البنات. كاحلو كاحلو بطاطا مزينها كاحلو. هذاك الزيت classe، هذاك الزيت يدير 5 pound للقرعه. شوف كيفاش حمرتها تهبل. اما بالنسبة للتقرميشه، ايه يا البنات، ايه يا الحبابات، نقول لكم على التقرميشه. ها باقي لي المقله الثالثة دروك. هذه اخر مقلة صافي. زيدها شوية زيت la classe هذا. وريهم النمر. يا درا الشيرات، يا درا الشيرات، يا درا البطاطا، يا درا يا درا يا درا يا درا. ما نحكي لكمش على القرماشه. يمي يمي حبه تقول لاختها كاع حزيري تي وليداتك راجلك الدنيا ما فيها. بعد نقي كازك. ها يا درا يا درا الشيرات، كحلو كحلو عندكم بطاطا كيما تاعي. كحلو كحلو، الله الله يا بابا، الله يا بابا، الله. هاي دوك اللوبيا راها طيب شوية، وندير لها القليل اللوبيا، وندير ال saumon في الكوشة ومزيتها خير ما تخرجي برا تاكليها. شوفي نقسم معكم حبه من تحت باردة، هذه راه باردة شوية. شوفوا جماعة راني قابضه التليفون. يلا جماعة كيفاش خرجي ال saumon. ربي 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 يا درا يا درا. ها مزينته. ها الله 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 الله. اللوبيا اختي كنت تسلقيها تولي لك غيمة اختي، فوريها تسلقيهاش اللوبيا الخضراء. واحد العشاء مرة بين يديكم جماعة، اروحوا تعال معايا. هاني وجدت العشاء غير انا وليداتي في الغرباتي مزينتها. روحي مني. ها شوف هاكا يلا ها العشاء بالليمون. الله الله. ها الطباسه وقولوا ها ها شوف كحلو كحلو. دوك نوريكم شي تاع الفيسبوك. ها البطاطا كي خرجت تهبل. ها دوك نقسم معكم حبه. شوف معقودة خايفة السليمة. درت هذا باش نشرب من هذاك la vapeur تاع الماء. واللوبيا وحده راه تسقسي على اللوبيا، قالوا قيس هذا اللوبيا. شوفوا كيفاش خرجت مزين تاعها. ها ديريهم هذا عاود وواحد نمشيو نسالي نحط العجلات. شوفوا جماعة، شوفوا العشاء جاي هبل. اها هاي فرح بنتي تاكل، هاو مرزاق. ها ربي ربي كحلو كحلو. انا فري انا فري انا فري انا فري. كل ماما كلها انا فري. قال لكم انا ثلاثة. مرزاق راه يقول لكم انا فري انا فري. والله يا واحد العشاء مزين تاعها. خير ما تقليه في الغاز. شباب هنا. شوفي شنو الماكلة. Good job. عجبني الحوت. بلا خبز لا والو. صحاب الرجيم ومليح لهم، والمرضى ربي يشافيهم ان شاء الله. حوت شباب. نزيدك بنتي فرح كملت الحوته الاولى. فرح.